خويا، شي واحد في عمره 16 عام، الا كنت غادي ننصحك غننصحك بحال ولدي. انا هاد النصيحة اللي غادي نعطيك اخويا بحال غنعطيها بنتي، راه في عمرها 11 عام. يعني دابا انت وياها مفاوتين بواحد شحال سنين. انت 15 ولا 16؟ قلتي لي 15. بناني مشى لي هذا الشيء كثير. المهم مفاوتين بواحد 4 سنين، 5 سنين. انا بنتي، شو انا نعطيك هاد النصيحه. وبنتي واحد المرة جات عندي قالت لي: يا بابا، انت داير اليوتيوب، قالت لي انت معروف وداير اليوتيوب وزعما انت مشهور وانت نخرج معاك الناس كيعرفوك وكيبغيوك وانت رابح حياتك من هذا الشيء. انا بغيت ندير هذا الشيء، انا why not؟ انا بغيت ندخل اليوتيوب، انا بغيت ندير شي حاجه، شي content ديالي في يوتيوب. السؤال اللي سولت، قلت لها: اش كتعرفي ديري في يوتيوب؟ اش اللي غادي تعرفي ديري في يوتيوب؟ شنو الحاجة اللي تقدري تبارطاجي مع الناس؟ قالت لي: لا، غادي نبدا ندير نشد فيديوهات نقطعهم. هذا قلت لها: هذا ماشي content، هذا ماشي محتوى، وماشي هكا تنبنيو حياتنا، وماشي هكا انا غادي نطمئن عليك ابنتي انك غادي تعيشي واحد الحياة اللي هي safe. قلت لها: ابنتي، هاد الوقيته اللي انت فيها خصك تقراي. 16 عام اخويا، خاصك تقرا. انت اخويا كتحس براسك فاشل اولا كتحس براسك ما داير والو؟ لان ملي كتسولني هذا السؤال كنشم فيه ديك الريحة ديال وا كاينين des jeunes دايرين الفلوس. هذوك les jeunes اخويا اللي دايرين الفلوس راه تنشوفهم حتى انا ناش دايرهم من القمر. قمار، تكون قمار. واخا ماشي مشكل الا بغيتي تكون قمار. كيفاش كتشوف الحياه؟ هذا هو السؤال اللي غنسولك. كيفاش كتشوف الدنيا؟ واش انت كتشوف الدنيا كواحد le passage كان من الدنيا الاخره؟ يعني حنا في دار الاختبار. ادم اللي نزل الارض نزل في دار الاختبار، حنا في دار الاختبار. الا كتشوفها بهذا المنظور، شي حاجة اخرى اللي غتدخل بها الفلوس. كنا كنديروا الذنوب اخويا، انا اللي كندوي معاك شابع غارق في الذنوب، الله يسمح لينا، كندعيو راسي للتوبة كما كندعيها للجميع. ولكن اخاي، على الاقل يكون المصدر ملي كندخل الفلوس ماشي حرام، فهمتي؟ ما نكونش تنوكل ولادي الحرام. هذوك الناس دايرين داكشي من الحرام، والحرام راه ما عمرو تيكمل. غير شوف باش نكونوا واضحين خويا، بديت تاخذ هاد الهضره. انا في عمري 40 عام، 40 عام، الهرم وصلت ليه هنا دابا، الدردوبه المعلم، صافي شبعت خبره، شبعت تجارب. سمحوا لي على هذا المصطلح اللي كنقولوا هكا بحال تنهضر مع تخورت، ضرباتني الدنيا ضربتها، مشينا، فهمتي؟ صافي وصلت انا هنا دابا، انا كاين الدردوبه المعلم، صافي دابا شبعتي خبره في الحياه. دابا الحياة يا دابا خصك اما تكون شاده، فهمتي القواعد ولا ما فهمتيهمش. فانا غادي نقول لك اخويا اش كاين: اما اخويا غادي تعيش في هذاك الحرام وهذا، وغادي تكون هذيك هي الجنة ديالك في الارض، ضراب وهذا، وما تعوش غتخرج لك سالكة اخي. انا تنقولها لك، انا شايف في الدنيا ما غتخرجش لك سالكه. ايه دابا كي تدخل فلوس ربي عاطيك، عطية عطية، ما حاملك كاع يسمعك اصلا، غتقول هكا تيعطيك، عسير هاك خذ، فهمتي؟ عيش، فهمتي؟ واقسم بحي، شوف ما بلا ما نقسموا بالله، الحلوف بلاش، راه هو ما عرفتش كي نقولها بلا حلوف. شوف راه غتخرج فيك ولا غتخرج في ولادك ولا غتخرج في شي حاجه، راه ما غدوش لك طريفه. وكون مرتاح اخويا، كون مرتاح. شي داك اللي دوزها مزيان وما وقع ليه والو مات في عائلته، تربرجات في عائلته. راه ما يمكنش دوز، راه ما يمكنش دوز، فهمتي؟ يعني هذوك اخويا اولا اخويا شي ناس اش غتقول لي اخويا؟ انا 16 عام ولكن كنشوف، حيت دابا هادشي اللي كيأثر عليك اخويا، وهادشي اللي اثر على بنتي حتى هي، حيت كتشوف حتى هي في هادشي ديال اليوتيوب. ها هي بغيتي تقول لي les influenceurs هادو دوك البرا، اعطيني اش كيديروا، اعطيني. انا ما غاديش نجمع كلشي، ولكن الاغلبية شنو كاين في الويب؟ شنو كاين؟ الفضايح والخماج وهادشي اللي كاين. بغيتي دير الضحك في راسك، تولي اضحوكه، تخرج يبدا يقرمع فيك بنادم ولا يحشي لك الهضرة وما ترضاش وتنوض مدابز ونسدو تاني، شد ليا نقطع عليك، ولا دير الضحك في راسك على ود الفلوس، على ود ال carrière. ما عندك كرامه، ما كاينش شي حاجة هنا، ما عندكش شي نفس هنا. شي حاجة كترجلك ما كايناش. ما كايناش شي حاجه ما تخليكش ترضى. راه بنادم هو النفس، الا ما عندك النفس راه انت ما كاينش. فبالتالي اخويا انت 16 عام ولا في عمرك 20 عام ولا في عمرك 19 عام راك ما مطالبش. انا تنهضر بعدا surtout مع واحد الفئة اللي الوالدين ديالهم الله يكون في العون تيتقاتلوا باش يجيب، باش يقريه، باش يوفر ليه الماكلة ديالو، الملبس ديالو، يعني تيتقاتل على جهدو، تيتقاتل مع داك الولد. سير اخويا غير قرا، راه اقسم بالله راه لا يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. راه ما تيستويش بنادم قاري وفاهم وبنادم ما قاري ما فاهم. انت 16 عام اخويا كون راسك، الفلوس هما الاخرين، واقسم بالله حتى غديرهم، وثيق بيا، يثيق بيا والله حتى ديرهم. ملي كتكون قاري ماشي هي ما قاريش، غا تتخبط خبطه الحظ وتمربجه اي هالفلوس، ولا داخل شي حاجة حرام، ولا داير الضحك في راسك، ولا داكشي راه ما دينش. انسان قاري، انسان اللي ملي تتقرا بعدا اولا كتوعى، تكون انسان مثقف فاهم، وعاد هذاك العلم تيعاونك في خدمتك. يعني انا بغيت نخدم في الويب غندخل الويب عن علم، ماشي داخل عن جهل. راه كاين بنادم اصاحبي داخل الويب راه ما فاهم حتى الاساسيات الويب، راه بنادم راه ما فاهم حتى شنو هو proxy FTP، ما فاهم حتى وزه. اي راه تيدخل دابا الفلوس، راه هادشي هضرت عليه وتنعاود نهضر عليه وديما تنهضر عليه. راه تيدخل الفلوسيه، ولكن هو تيخدم بواحد la méthode. انا نمشي معاكم كاع ما نبعدو كاع ال IPTV، باقي شي واحد تيدوي عليه؟ لا. باقي الناس تيديروه؟ لا. علاش؟ علاش ما بقاوش؟ انا نقول لك غادي تسول هاد الناس وانا متاكد مليار في المية، غتسولو تقول ليه مال ال IPTV، شي واحد سي صاحبك ولا شي واحد ال IPTV مالو، غيقول لك ال domaine ما بقى فيه ما يدار، ما بقاش خدام، مشينا ندبروا راسنا في شي حاجة اخرى. هادشي اللي غيقول لك. غتسولو مثلا على ال e-commerce chinese ولا اي حاجة، في شي plan خرج في ال SEO، هذا اليوم خدام، لا ما بقاش خدام. راه ماشي ما بقاش خدام، راه هادشي علاش كنهضروا على مسالة القراية. حيت انت ملي كتكون بعدا مفورمي راسك وتتبدا واحد ال business سميتو business، online business. اذا online business، ال business اخويا، ال business تبغي تدخل ليه تيخصني تكون عندي العقلية ديال entrepreneur، عقلية مقاول، ماشي كنجي وكنتلاح. راه عاودت لكم على هذه القصة ونزيد نعاودها لكم ونزيد نعاودها لكم قبل ما نكمل. ما تكونش بحال اللي تيحك القدرة بالصابون البلدي. ونعاود نشرح هاد القدرة بالصابون البلدي، نعاود اللي ما اول مرة يتفرج في هاد العبد الضعيف نعاودها ليه ونكمل ليه. ما تكونش تتحك القدرة بالصابون البلدي. ونعاود لكم قصة القدرة. القدرة بالصابون البلدي هي واحد القصة اللي عشتها شحال هادي سنوات، انهم كيجيو تيحكوا القدرة بالصابون البلدي وكيبيعوها للقور على اساس انها من عهد الفينيقيين وداك التخربيق وهذا، والقوري كيشريها وتيضحكوا عليه، فهمتي مزيان. واحد النهار كنا جالسين ويجي واحد السيد قال ليه، وهذا السيد قال هضره لاصق، قال لهم ياك ما يسحبكم انتم تيجي جابوني ويشري القدرة حتى حكا بالصابون البلدي، جاي جابوني قال ليه تيطلع السواخ، قال لي وانت تجي انت تحكى بالصابون البلدي تقول لي هذه من عند الفنيقيين وكاين شي يشريها من عندك ب 10000 و 20000 و 50000 درهم. صاحبك قال لي واش مكلخ هذاك؟ قال لي راه تيشريها من عندك. عرفتي علاش؟ قلنا ليه علاش؟ قال لك باش بقى ديما تحك القدرة بالصابون البلدي، عمرك ما تزيد للقدام. القدرة بالصابون البلدي كتجيب الفلوس، غتبقى تدير القدرة بالصابون البلدي عمرك غتزيد للقدام. نفس الحاجة اللي كتوقع لك في اي business، اشنا هي؟ هي انه دابا انت سمعتي بهذا ال domaine بديتيه، ما فهمتي، انت كتدخل فيه الفلوس، ماشي تيقول لك راسك الساط نديفلوبي des stratégies، نفهم، نزيد نقرا، نزيد لا، انت تدير القدرة بالصابون البلدي. نهار القدرة بالصابون البلدي ما كتدخلش الفلوس كتوقف. وداك الشيء علاش غادي نرجعوا لهذيك النقطة اللي دوينا فيها ديال business. ملي كندخل لل business تيخص تكون عندي عقلية ديال entrepreneur، عقلية مقاول. راك انت داخل ال business، يعني انت ملي كتخدم في الويب راك خدام في مقاوله، راه عندك مقاوله. اي راه ماشي مقاول ولا entrepreneur ولا رجل اعمال، هو واحد الشخص شاد ليا السيجار وعنده سكرتير وعنده بيرو وعنده ال comptable وعنده، لا ماشي هذا هو entrepreneur، ماشي هذا هو businessman، ماشي هو هذا، ماشي هذا. راه شتي انت غير داك ال PC ديالك، شتي هذاك المحيط الصغير اللي داير انت خدام به، هذاك راه business. صافي. ماشي هي عندي comptable تنخلص الضرائب وعندي هذا، فهمتي، وتنخرج وهذا وداير الكرافطه، الصباح تنصبح داير الكرافطه. لا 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 لا، ما تسمع، ماشي هذا هو المقاول. المقاول هو ال mindset بعدا، انت الطريقة كيفاش تفكر. فانا ملي كنكون بادي واحد ال business، اش كيكون؟ تيكونوا تحديات اخاي، تيكونوا تحديات. راه ال business ما عمرو تيكون stable. شتي اخويا، الا خرجنا الشارع مشينا غير عند droguerie، راه غتلقى انه عنده تحديات. هذاك واش يسحبك هذاك ال droguerie غير داير رجل على رجل وتياخذ الفلوس؟ راه حتى هو عنده مشاكل، حتى هو تيوقعوا ليه مشاكل. واش هذاك السيد اللي كيصاوب الساندويتشات ولا البوكاديوس ولا داك المطعم اللي كتمشي انت تاخذ عنده سناك، سير سولو، قول له: واش انت خويا بخير؟ دابا غير درتي تيجيو عندك clients بخير؟ واش خذ لي les snacks المعروفين كاع اللي تيبانوا عندهم الناس وتيجيو عندهم les influenceurs. صافي، دوك الناس ما عندهمش مشاكل، صافي، كلشي بخير. هو جالس تيحسب في الفلوس. لا، راه تيوقعوا تحديات، تيوقعوا ليه مشاكل، تيخصو الوقت كتبدل. كورونا كانوا des importateurs اللي كانوا disons كبار هنا في كازا وهذا، وراه كاينين الناس اللي يكونوا تفرجوا فيا وتعرفوا شي وحدين، وجات كورونا وهي تسالي معاهم، سالات معاهم. علاش؟ ما عرفش اش يدير، ما عرفش اش يدير، طاح. فاي business اخويا تتخدم به، تتخدم فيه، راه غيكون، راه ماشي كندخل الفلوس دابا صافي، راه غيكونوا تحديات. يعني خصني انا ندير prévision بعدا، نظره استباقية بعدا، ونظره تحليلية لو وقع ليا شي مشكل، ونظره تحليلية حتى في داكشي اللي دوز، ونزيد نقرا صاحبي، نقرا، ما نحبسش، ديما نقرا، ديما نعمر راسي. ال domaine الويب راه خاصك domaine اللي ديما à jour، ماشي domaine اللي خديت formation ولا سمعت واحد ال domaine خدمته بديت تنصور منه الفلوس نبقى جالس. ماشي هذه هي العقليه. اقسم بالله الاخوان، شوف الاخوان، انا هاد الهضرة اللي تنقول لكم راه ما رابح معاك تا درهم تا ريال. انا شي راه تنقولوا لك اخي، بغيتك تصوفي راسك وبغيتكم غير تبدل راسك. وهاد الهضرة راه كنا تنقولوها، شحال من هضره قلناها، وكاين دابا كاين شي هضره شحال هادي قلتها عاد بدات تتبان، عاد بدات يعيق بها. راه هاد الهضرة تنقول لك اخي، راه ما بايع لك حتى وزه فيها. انا هاد الهضرة تنقول لك اش كاين. راه غير الويب اخويا، هادشي غير هاد الحماقة الويب. الا بغيت نهضر معاك، انا راه بادي في 2009، راه دابا انا في 2025، راه غير هذه تجربه تنعاود لك عليها. راه انا شخصيا وعدو بالله من قول ثلاثه، انا راه اش انا اخويا technicien spécialisé في ال réseau informatique، des diplômes هكا من ميريكان وهذا، بزاف ديال التخصصات. الحماق ديالي كنت نقرا اونلاين. انا نهار بديت انا اليوتيوب، نهار بديت اليوتيوب 2009، ملي بديت داكشي عن حب، ما عمرني فكرت انه يكون business. انا راه العقلية ال business والتبزنيس وهادشي راه حتى ل 2015، باش ما نكذبش عليكم، 2009، 2010، 2011، 2012، كندير شي حاجة كنبغيها وتنبارطاجيها مع الناس، كانت تدخل ليا فليسات. ملي بدات تدخل ليا فليسات، شفت راسي كنصور اكثر من ديك الشركة النايحه اللي كنت خدام فيها، اللي كانوا حاقريننا. 2015 انا تتزوجت، في 2014 تزادت المسؤوليه. لا تضع بيضك في سله واحده، عقلتوا على ديك الهضره؟ علاش؟ حيت وليت يوقعوا لي مشاكل في ال AdSense وهذا، وانا عندي عائله، والمراة طلعت لي حامله، حامله لي، طلعت لي في الشهر الاول حامله، الشهر الثاني حامله، المسؤولية بدات تتزاد المعلم. وانت وعدتيني يا الشريفة انه غادي نبداو حياتنا دقه دقه. شهرين المعلم، فهمتيني، ها هي حامله. هنا كان خاصني نبدل ال système الحياة ديالي، ما يمكنش ليا نكمل هكا، ما يمكنش انا اخويا نتسنى AdSense. فبديت اخويا تنقلب. ايه، راه ملي تنقول لك يا AdSense راه هو اللي كان الربح الكثير، اما راه كنت ندير التقبشيقات انا في الويب، ولكن المهم داك الشيء حدو قدو، ماشي شي حاجه اللي تذكر. ولكن 2015 معلم. المهم تحية ليها اليوم فراسكم جبت البدا بلا قولها غادي تقلق. مشيت شريت لها واحد التليفون جديد، في الطريق نشري لها تليفون جديد مشى ليا بزطام. فراسكم الاخوان، بزطام فيه la carte، فيه كلشي، permis، la carte grise، كلشي مشى لها. بغيت نحماق، تنوجد دوك الوراق. المهم ما علينا، هادشي راه غير نهار السبت لي. ومن الحب من قتل، هو اللي وقعت لي، مشاو لي وراقي كاملين. فقلت لك في 2015 عاد بديت انا تنكون عقلية ديال، بديت تندير des business وبديت تندير. فلهذا الاخ او الاخت، I don't get influenced by people اللي تيكونوا ف l'âge ديالكم وتيبانوا لكم دايرين فلوس كثيره. راه ما كتفهموش، راه انت ما كتشوفش ال background الصاد، راك ما كتشوفش ال background. ال background راه ما كتشوفوش، ما عمرك غتشوفو. ها هما طلعوا لنا دابا، ها هما طلعوا، ها هما مؤثرين كتسمع فيهم في العالم، في العالم تيديروا ال blanchissement d'argent، تبييض الاموال. ها هو كان تيبان لك في تيك توك، في تيك توك الفلوس وال bling bling، وتتقول واه هادشي كله كيديروا التيك توك. طلعوا في الاخر تيديروا تبييض الاموال. ها شي وحدين طلعوا تيديروا التجار في البشر. ها الفضايح، ها الفضايح، كتسمع في الفضايح. والسترة من الله، راه كاين اللي باقي مستور وكاين اللي غيتفضح. واه وانا لهذا الاخ اللي سول هذا السؤال، سير اخويا اقرا، سير عمر راسك الويب، سير بدا pas à pas. خويا شوف لي هذا الفيديو الله يرحم باك، هذا انا نعطيك الفيديو اللي تمشي تشوف. ها هو راه درتو reel، هو صراحة من الريلات اللي كانوا ناجحين. ها هو زوين، ها هو زوين الحمد لله. الناس في انستغرام المهم انا هذاك الفيسبوك عندي صافي. ها انت عييتي تدور وتقلب، بغيتي تخدم في الويب، ها القلب لا ما تضيع الوقت. الله يحبك شوف هذا على التقليد، على رقبتي هذا لما سير شوف هادشي اللي تنقول لك غدا قدام الله. شي هادشي شوف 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 شي غدا قدام الله، شي يوم منين تحشروا واجهني، يوم نكون خصيمي يوم القيامة. هادشي اللي بارطاجيت معاك، كون خصيم ديالي يوم القيامة. قول لي هادشي رجعتيه علينا، راه والله الا هادشي اللي بارطاجي معاك، الا مبارطاجي معاك الا شي حاجة ضربت فيها انا تماره باش فهمتها. ها هي حط هذيك هنا بيليكي، سير هي استوعب الهضرة وفهمها. اسير فهم هاد الهضرة واستوعبها وسير. هاي ما course تربح منه الفلوس، ما قايل لك سير شي lien تسجل فيه ولا سير شري هاد ال formation، ما قايل لك، عاطيك داكشي. ها هو الا بغيتي تبدا بداية صحيحه، بغيتي تبقى تدور في فلك راه ما يمكنش. واخ هذيك اللعيبة اللي قلت لك ديال التحديات والانسان يكون entrepreneur وهذا، اشنو هي الحاجة اللي عتقاتني؟ شنو هي الحاجة اللي عتقات؟ كانت عندي base ديال ال IT. دابا راه انا الناس راه عندي البيرو، كان كيجيو عندي ناس تنحل لهم مشاكل تقنية وهذا في ال business ديالهم. تلقى عنده business راه تيصرف منه، زعما اللهم بارك، تيوقع ليه مشكل ولكن ما تيدخلش، تيوقع ليه مشكل تيتلف، تعيط ليا انا داك الشيء تيبان ليا بسيط دغيا تنحلو معاه، ولكن هو راه تتبان ليه شي حاجة، راه تتبان ليه شي حاجة ويا راه ماشي شي حاجة، فهمتي؟ حيت بنادم ما قاريش، وانسان يقرا. الا بغيتي تبدا بداية صحيحه، بغيتي تبقى تحك القدرة بالصابون البلدي، واليوم سمعتي IPTV، غدا سمعتي شي تخربيقه في ال SEO، بعد غدا سمعتي شي لعيبة هنا، وبقى تنقز. واش انت في نظرك دابا خصك تشوف راسك هكا الصاد، انت دابا في عمرك 20 عام، تشوف راسك من هنا واحد 20 عام اخرى ولا واحد 40. دابا مثلا دابا انت مثلا قياس الخير بحالي، دابا مثلا وصلتي 40 عام، وصلتي 40 عام، واش هذاك الشيء اللي كتبقى غتلاح من هنا لهنا وتنقز وهذا، واش زعما كتشوف به غتقدر توصل 60 عام؟ واش تقدر دير به تقاعد؟ وعلى ذكر التقاعد، كاينين كنتسرب واحد اللعيبة ديال اللي ماشي الغلط ديالي، ديال مؤسسة بيراطات، ماشي الغلط ديالي انا، ماشي مشكلتي هذيك، ديال شحال كنتخلص اولا شحال كنتخلص في la CNSS. لقاو انني داير 3000 درهم la CNSS. ياك شتوها اي ديال la CNSS، ياك شتوها. شحال وانا تنقول لكم الاخوان راه ما غتبقاش تضرب في تماره على ود la CNSS باش تسنى في la CNSS. خاص راه la CNSS خاصك دير عقارات، خاصك دير هذيك هي la CNSS. ياك كنت نقول لكم هاد الهضرة، ربي ملي راه هذيك راه هذاك الشيء راه ماشي تينقص مني، هذاك الشيء بالعكس تيزيد من قيمتي، لان هذيك الهضرة كنت نقولها لكم، والهضره اللي تنقول لكم هي اللي كندير. حيت انا كان عندي شركة خاصني ضروري نديكلارا في la CNSS. كواحد عنده شركة ولا شركات خاص ضروري يكون عندك la déclaration، ما يمكنش اي واحد تيفهم في قانون الشركات comptable اللي تيسولو، ما يمكنش اصاحبي يكون من واحد الشركة هو المدير العام ولا ال gérant ديال الشركة ما تكونش عنده، ما يمكنش، فهمتي؟ خصك ضروري يكون عندك la CNSS. اذا ضروري خص تكون عندي la CNSS. يعني ديك la déclaration اللي داير، انا باغي نديكلاري راسي بهذاك ال salaire، باغي نديكلاري الصاط، باغي نديكلاري. علاش انا ما واقفش الصاط؟ انا راه ما غنخدمش اخويا حتى 80 عام ولا حتى 70 عام باش يعطوني واحد ال salaire. هذاك ال salaire اللي بيعطيوني انا ودرتو شحال هادي المعلم، درتو شحال هادي، وماشي تنبان عليك. ها علاش تنقول لك انا ملي كنهضر معاك اخي تنهضر معاك بحرقه، تنقول لك اللي كاين، اللي تندير في حياتي، ماشي كنعطيك هضره وكنمشي ندير انا هضره ونضحك عليك، وملي نجلس في القهوة نقعد انا نضحك عليك. داكشي اللي تندير في حياتي راكم شفتوها براسكم، ما معولش على la CNSS. واش la CNSS الصاط بتشري لي انا مرسيدس 3000 درهم عنده مرسيدس؟ واش طم ça va؟ واش غير بالعقل؟ راه عندي عقارات، عندي ما ندار، انا عندي خدمه، كان حوايج اللي غياسيريو ليا حياتي. داكشي اللي بغيت اخويا، بغيتك حتى انت تاسيوري حياتك، حيت الحياة it's والله يرحم الوالدين ملي عاقلين على الهضرة، حيت الحياة اخويا it's a game، راه الا ما عرفتيش تلعبها راه غتجيبها في راسك، باش تكون عارف. It's like راه ديما تنقول لكم بحال رقعه الشطرنج، الحياة تخيلها رقعه الشطرنج، رقعه ديال الشطرنج، كتهز داك البيض كتحطو، خصك تعرف فين تحطو وتعرف الا مشى اشنو هي ال contre-attaque اللي غدير. ديك الخطة اللي درتي انت بال fou، درتي ب la reine ودرتي ما خدماتش، عندك plan B. هاكا الحياة اخويا، خصك تكون assuré. انا عارف، والحياة راه كنت قلتها ونعاودها جات في ال contexte. راه الحياة راه شوف تتغلط، ملي تتغلط، وهذا الشيء علاش غنقولوا، حيت كاينين الناس اللي كيتلاحوا بحوايجهم. غادي نهضروا على هذه المسالة لانها مهمة حتى هي. الحياة ملي تتغلط اخويا، المشكلة ديال الحياة ما كتفهمش الشيء اللي غلطتي، تتخبطك، كتنوض انت تدير نفس الغلط تتعاود تخبطك، تتعاود دير نفس الغلط تتعاود تخبطك، غتبقى تخبط فيك. داكشي علاش يقول لك ما عمركش دير نفس الحاجة وتسنى نتائج مختلفة، وما تعقلش عليك، وملي تتخبطك تزيد تخبطك اكثر من اللي خبطتك في الاول، ما تعقلش عليك. داكشي علاش الانسان خصو يبدا ياسيوري. وكي تنقول للدراري الويب، سواء اللي كيجيو عندي والحمد لله اللي تحركوا في الويب وهذا، راه اشنا هما كاملين تقريبا، اشنا هي الحاجة اللي كندير معاهم، راه غيكونوا تيشوفوني، راه هي العقار، راه هي تيدخل الدراري الفلوس، تنقول ليه زكا. وتحية لواحد الدري ما غنقولش منين وهذا، ما غاديش نقول منين، ما نقول كاع والو باش ما يقول لكش جبتيني في ال live. هذا واحد الدري 23 عام، اللهم بارك، السيد ناضي business، العقلية، حيت عنده العقلية، 23 عام، خدمت معاه واحد ال business من البيزنسات اللي كنت نهضر عليهم. المهم ما علينا، دخل بركة زوينة خويا امين. اش ندير؟ العقار اخويا، ستوديويات، سير ديال ال Airbnb اخي. وهاد القضية ديال ال Airbnb وهذا والله الا خصني حتى شي نهار نهضر لكم عليها، لان والله زعما مع احتراماتي لكل شيء كاع الناس اللي كيهضروا في هذا الشيء، ماشي تنمعني على شي واحد، ما تنشوف بزاف les exemples، ولكن المخابر ما يقولكش لا كتهاجمنا ولا ما تنهاجم حتى شي واحد، انا غير اضافه، غير اضافه، الله يرحم الوالد. ال Airbnb الاخوان راه تيبدا من العقار، الله يرحم الوالدين، حيت راه كنشوف راه من العقار، راه الا كان عندك العقار شي ملي تبغي بعدا شوف غادي نحل هذا القوس ونسدو لانه موضوع هذا غادي ياخذ مني بزاف. راه ملي تبغي انت تانفيستي مثلا في Airbnb وباغي تشري واحد العقار على ود Airbnb، داك القوس اللي غتحل ديال ال Airbnb الله يحفظك راه تيبدا من العقار في حد ذاته، في حد ذاته، في حد ذاته. راه ماشي اي راه انا دار مثلا ساكن فيها وهذا وصافي غنخرج منها ونديرها وغتنجح ليا، لا راه ماشي مقوم. راه تيبدا كاين بزاف ديال اللعيبات، تيبداو من العقار، من l'expérience اللي غدير في داك العقار ديالك اللي غتشري، من بزاف د الحوايج، فهمتي؟ الا بغيت سميتو هذا قوس لينا وسدينا. المهم مشى لياش علاش كنت ندوي تجبت هذا الشيء ال Airbnb، ندوزو حاجة اخرى. لا لا هذوك اخويا والله ما تيبانوا. اسمع زوينة هاد اللعيبة هادي. شي الاخوان والله العظيم شي الدراري بعدا انا تنعرف الدراري اللي تنعرف اللي تيجيو عندي clients ديالي والله ما تيبغي يبان، واش تمريض؟ العقلية راه تنقول لك الناس راه تبدا من العقلية، العقلية اش بغا يبان؟ مال هو ضرب الله السيد تيضرب الكواط ويجي هو يبدا يبان عليك، واش تا يجي علاش بغا يبان هو؟ الا بغيت انا، هادو من الحوايج اللي فهمتهم انا، غير باش تكونوا عارفين. ما غنجبدش شي حاجة باش ما نديرش شي مشاكل، ولكن راه قلت لكم في ديك 40 عام اللي دوزت دابا، بقات لي امتي واحد 20 عام في الحياة ولا 30 عام، نتمناو طول العمر. فهمتي؟ بنادم تيدخل، ولكن داك اللي بغى يبان معاك باغي منك شي حاجه، الصافي هو باغي يبيع شي course، باغي يلصق شي حاجه. اما هذا ما محتاجش اخويا، تيضرب في السكات. اش بغى يبين لك ولا بغى يبان ولا بغى يجي يدير لك؟ ما عندوش لا جيجي. بلا ما تقول لي لا انا لا انت، والله ما غيبان شي واحد هنا. وتصاور تصاور شي تيصوروا، ما طاق ما تيطاق ما تيتصوروا معايا. دابا تنهضر لك على الدراري المسكينين، الدراري الزوينين، تنتصور معاهم في البيرو، والله ما عمرو طاقاني شي واحد. علاش؟ ما خصوش يبان، ما خصوش يثير l'attention، خصوش يبان، خصوش يتعرف. اش بغيت تعرف؟ علاش؟ اش غادي تزيدو انت؟ عندو ما تزيدو.